الغضب العربي وين؟ الدم العربي وين؟ الشرف العربي وين؟ وين الملايين؟ وين الله معانا أقوى وأكبر من بني صهيون، يشنق يقتل يدفن يقبر أرضي ما بتهون، دم الأحمر راوي الأخضر في طعم الليمون، نار الثورة تقوى تسعر نحن المنتصرين. وين أقوى من الجبال أكثر من رمال، أقوى من الجبال أكثر من رمال، داخل الاعتقال نغني شهدانا حيين، خارج الاعتقال نقاتل لا نركع لنهين. وين اللي في وسط الضلوع أقوى من الدروع، اللي في وسط الضلوع أقوى من الدروع، في صدري مخزن رشاشة